السلام عليكم إخوان. اليوم عندي لكم واحد السيت اللي هو أصله من إسبانيا. إسباني، وغادي نبدلو ليه اللغة ردوه فرنسي بالفرنسي، يعني باللغة الفرنسية. أما اللغة الأصلية ديالو هو الإسبانية. تلقاو خصو تبدلو ليه اللغة باش تفهموه، إما تبدلو العربية ولا الإنجليزية ولا الفرنسية على حساب نتوما باش تخدموه. هاد السيت الدور ديالو كتدخل ليه، كتسجل فيه، كتدخل دير لايك، جيم، الناس بالفيديوهات ديالهم ولا لي سيت ديالهم ولا الروابط ديالهم. كتدخل دير لهم جيم، ولا تدخل تفرج في فيديو، ولا تدخل تفرج في شي حاجه. كتاخد نقاط، ديك النقاط كتجمعهم انت، اما كتحولهم لفلوس كتاخذهم، ولا انت بدورك كتطلب من الناس يشوفوا الفيديوهات ديالك، ولا يديروا لك جيم، ولا يديروا لك الروابط المختصره ديالك يدخلوا ليها باش تربح حتى الفلوس. انت بدورك تعطيهم النقاط من النقاط اللي ربحتي، ولا كتشري نقاط. يعني تقدر تشري نقاط من هذا السيت بالفلوس. انا نوريكم كلشي كيفاش. اولا طريقه التسجيل، سهله. كدير هاد الخضره اونجستري سونجستري، غادي يعطيك تدخل سميتك ومود باس، المسائل ديالك، الميل ديالك والمسائل ديالك. ها هي هنايا. هذا كتكون الشورنايم بلونجلي ولا كدير مثلا باغ اكزومبل سميتك تا، ولا كدير شي اسم، اي اسم باش تدخل به. نديرو مثلا جي اش ا ال قال مان باغ اكزومبل، ولا كدير اي اسم. هنا كتدخل الميل ديالك، هنا كتعاود الميل في هذا. هنا كدير المود باس، هنا كتعاودو. هنا كدير واش راجل ولا المرأة، هون. هنا كدير البلد ديالك، تختار البلد ديالك. هنا كتعطيك الاختيارات، كدير ام مثلا ماروك، كدير مغربي. هنا كتقول وي ولا نو، ماشي مشكل. هنايا اوسيفوار لي نوفيل، باش تجيك اخر اصدارات ديالو ولا شنو هو ديالو. دير سويفون، صافي كتسجل. من بعد كيجيك واحد الميل كتاكتيفيه. كيجيك ميل في هذيك فين الميل ديالك، كيجيك ميل من عندهم، كتدخل دير اكتيفيه. اي فوا كتاكتيفيه كتدخل تكونيكتا بهذاك الشورنايم ولا بالميل ديالك. اما كتدخل الشورنايم ولا الميل ديالك، كتدخلو هنا. انا ندير الشورنايم ديالي حجينيت. كدير المود باس، او راه باين لكم المود باس. نوقف التسجيل تكملو. خصنا نوري المود باس ديالي. ندير بوز. من بعد رجعنا لكم، من بعد دخلنا المود باس ديالنا باش ما تشوفوش. ها هو دخلنا، كيعطيك هاد الواجهه حماقه. انا النقاط اللي عندي هما هادو 115 نقطه. في كتدخل تسجل نهار في اول مره كيعطوك على 50 نقطه. هما شي 50 نقطه، كيعطوك دولار، واحد دولار فابور. يعني كراجوي كيعطيك 1 دولار، وكيعطيك واحد العدد ديال النقاط، مابقيتش عارف شحال بالضبط. انت من بعد خصك تخدم. انا شحال درت من كليك؟ انا كليكيت 584 مره، يعني ما بين فيديوهات وروابط وداكشي 584 مره. دابا حسب اللونغ هنا بالاسبانيوليه نديرو فرونسي. يعني شحال كليكيت اليوم؟ جوردي 23 مره اللي كليكيت. شحال عندي المبلغ اللي عندي في كونت ديالي، في الديفيز دوفي اللي عندي، البالونس بالونجلي. شحال عندي 115 نقطه. عندي 115 نقطه. المهم، كيفاش نربحو الفلوس من هنا؟ سهل. كتدخل مثلا هنا بالنسبه للروابط مختصره، الناس عندهم روابط مختصره. غادي نوريكم تاني كيفاش تدخلوا ديروا روابط مختصره. كتدخل كل واحد دخلتي ليه كيعطيك 10 نقاط. تدخل دير فواغ. هنا كيعطيك واحد الكابتشا خاص تخرجها باش تربح. كتكليكي هنا الكتيف بورطابل، نورمالمون كيعطيوها لك بلا ما تبقى تخرج واحد الكابتشا. كتيف بيسي راه كيعطيك واحد الكابتشا باش تخرجها. غادي نوريها لكم تاني في البيسي. كتسنى واحد 5 سكوند وتكليك هاد، كليك.
كملات صافي دير جيت لينك. نورمالمون 10 نقط دازت عندي. غادي نخرج من هنا نمشي هنا غتقولي هنا كتب لي هنا بان دازت هي دير فيها تاجوتا للسولد ديالك كانت 115 غتولي 125. الا 8 نقط اللي دازو ليا راه غادي 8. وانا ديجا عندي هنا دابا الناس كياخذوا لي النقاط من عندي. دازت لي 10 نقط ولكن شي واحد خد لي 2 نقاط من عندي حيت كيتفرجوا في الفيديوهات ديالي. واخا هنا بالنسبه للروابط المختصره هي هذه لينك شورتنر. هادو غادي تشوفهم من بعد فيهم تما دي زوفر فيهم من بعد. هنايا هاد لي اوتر هذا بالنسبه لي كل يوم كيعطيك واحد البونيس. ندخل البونيس كل يوم كناخذوه. بالنسبه لي انا عطاوني البونيس الاولى ملي كملت 100 كليك 100 ايشونج كيعطوني البونيس الاولى كليك عليها كناخذها. ملي كملت 200 ثاني عطاوني. ملي كملت 350 عطاوني واحد ان جور دور. ديك جور دور يكون جور مميز عندك يعني 24 ساعه ديال الاور ديال الذهب. ومن بعد عطاوني هاد ثاني كملت 500 كليك عطاوني هادي خدتها. قالك ديجا خدتي هذيك ديالك باقي لك 4 سوايع باش تكمل 24 ساعه وباقي لك 4 سوايع يعني 20 ساعه باش خدت انا البونيس ديالي. ملي نكمل غادي ندخل نلقى واحد 50 بياسه ولا اللي عندي. هذاك جور دور باقي ما كملش عندي انايا دابا البارح اليوم غيكمل كتعطي بعض الامتيازات. هنا غادي ندخلو نشوفو كيفاش دير جيم الفيسبوك ومسائل باش تعطيك شحال النقط. هنا بالنسبه درتي لايك يعني جيم لا كوم هنا بالاسبانيوليه تسناو تدخل بالفرونسي. المهم كدير هادو كدير لي جيم كتكليكي هنا جيم. مابغيتش نطولو الفيديو بزاف. كتدخل كدير لي جيم هنا صافي دازت. كنرجع للسيت ديالي غيقول لي راه دازت لك واحد. غادي نوريكم في البيسي هنا ناقصه شويه نعاود تاني ندخل هنا. خصني نخرج من هذيك شكون هادي خصني نخرج منها. هي هادي معرفتش قالت لي ايرور مدازتش ندخل منها خص دوز. نعاود نوريك على واحده اخرى. وحاجه اخرى يمكن لك تخدم في البورطابل ديالك او ميم طو تخدم في البيسي ديالك. مثلا دابا انا راه خدام في البيسي وخدام في البورطابل في نفس الوقت باش تربح الوقت. وجواندر هنا بالنسبه لي غادي نديرو جواندر هذاك تقريبا ما داخلش انا في الفيسبوك ديالي هنا. ما علينا غادي واحد الفيسبوك انا داخل بواحد الفيسبوك اخر في البيسي. بالنسبه للفيسبوك اللي في البورطابل ما بغيتش ندخل به لانه غادي نشوفو اليوتيوب. اليوتيوب اللي درتي لايك لشي واحد كتاكل نقاط مثلا كيكتب لك شحال من نقطه غتاخد. مثلا هاد الفيديو هذا ما دايش نوريكم غير لي فواغ هنا البورطابل شويه ماكش فيه باش تشوف شي فيديو هذا فيه 5 النقاط كيعطيك 5 النقاط. كتدخل الفيديو كدير فواغ كتكليك على بلاي كتسنى 25 سكوند 25 سكوند 25 ثانيه غادي يعطيوك. نخليوك 25 ثانيه دوز نوريكم بيسي عادي. ها هو داخل الكونت ديالي هنا كتجي ثاني قلنا هنا بالفيسبوك كدير فواغ هما بالنسبه للفيسبوك ها هو. هنايا شمن اللغه غادي ندخل اللغه هنا اوبسيون فرونسي ديجا فرونسي كتكليكي هنا
كيعطيك هاد الصفحة كونيكسيون ثقيلة شوية، غدير لي جيم، يعطيك عدد النقط اللي يعطيك لتحت. هاهي غتكليك على جيم هنا، غيقولك ديجا جيم، هاهي جيم ديجا، تخرج من هنا، تدخل غيقولك هاهي دو فيزا دازلك واحد ان بياس، دازلك نوت هاديك 115، تعاود تكليكي تاني على حساب شحال عاطينك. هنا نشوفو لي بارطاج باش تبارطاجي، معطينا والو دوزتهم كاملين. نشوفو لي جيم فيديو، لي جيم فوطو، واش باقي شي حاجة، مبقاش دوزتهم كاملين. لي فيديو جيم تما مبقاوش دوزتهم كاملين، هاد الصباح دوزت كلشي. كاين تويتر تا هو هنا، تويتر طولنا الفيديو، كدير تا هو سويفون لشي واحد في تويتر كيعطيك 5 النقاط. هنا نقطة نقطة، انت كدوز في الاول اللي فيهم نقاط بزاف، من بعد يبقى ديك الوقت باش دوز الاخرين. خاصك واحد دير لي سويفون يعطيك 5 النقاط. ها هو سويفون، غيقول لك راه دازت صافي ابونمون، تمشي تلقى 5 النقاط يقول لك كتولي عندك هنايا 16 حتى هنا ديجا كياخدو ليا النقط. رجعنا للبورطابل ديالي، هذاك ما كملتش، غتوقف ملي دخلت للكاميرا. المهم ملي يدوز 25 ثانية راه يعطيك واحد الميساج لتحت. نقدر نوريكم تاني في بورطابل، في بيسي اورديناتور، نعاودو ندخلو تاني هنا، كليكيو على هادي، كليكيو شي وحدة فيها النقاط قلال، هي كتوقف فيها الثواني تما قلال باش غيدوز. دير اندوفي ديك فيها شي حاجة اللي مفهمتهاش، نديرو هذا مغربي معروف. غتكليكي على هذا، عطيك 5 ثواني. قد ما كان النقاط قلال قد ما كتكون الثواني قلال، قد ما كان البياس كتار حتى يعطيك ان بياس عندك 5 ثواني صافي. اين فوا يخرجك هاد الميساج تبرك عليه، كتدخل يرجعك الفيديوهات تاني باش تشوف واحد اخر. دخل مثلا هذا ديال واش غني دكتور عمر بالكافي، دير تا هو هكا 5 ثواني تا هو كتاخد النقاط. 5 ثواني، 1 3 4 5 صافي. كدير هكا كنمشي الفيديو. كاينين تاني هنا انستغرام، كاين هادو تما خاصك تسجل فيهم 3 تحتانيين. كاين هذا كيدوز اوتوماتيك، الا كان عندك النجمة الذهبية كيدوز بوحدو، اللي يدوز بوحدو. الا ما عندكش النجمة الذهبية خاصك دوزو مانيالمون، كيعطيك تا هو بزاف بحال الفيديو بحال التصاور بحال هذاك. كون حدا كتكليكي عليها كتستنى ثواني كتكمل، كدير الاخرى حتى راسك. اما هنا غيدوز داكشي اوتوماتيك، يعني كان عندك النجمة الذهبية غادي يدوز بوحدو، كيكمل دوز الاخرى، كمل دوز الاخرى حتى يكمل كلشي. نتسناو هي تكمل نوريكم الاخرين. بالنسبة للناس اللي باغيين يديروا اختصار الروابط، انا بالنسبة لي دير اختصار الروابط هو داز بوحدو. رجعو هنا. بالنسبة للناس اللي كيديروا اختصار الروابط، كيفاش يختصروا الروابط ديالهم؟ كيدخلوا اجوتي ان باج. غنوريكم في بيسي، حيت البيسي اسهل من البورطابل. قلنا ديرو اجوتي ان باج، وكتختار هنا غادي ندخلو للفيديو. هنا كدير اجوتي ان باج، هانيا كيعطيك هذا، تكليكي هنا في هذا دير حتى بالنسبة لي دابا متبدلش الفرونسي باش تفهمو. علاش متبدلش لينا؟ المهم دير الاول كاع هو اختصار الروابط لينك، كتدخل كتكوبي هذا، كتمشي ديرو في السيت ديال اختصار الروابط، تكوبي وديرو في السيت ديالك ديال اختصار الروابط. بالنسبة للناس اللي ما فاهمينش شنو اختصار الروابط،
هذا واحد دي سيت كاين بزاف دي سيت اللي كيعطيوك اختصار الروابط، وكل رابط درتي كديرو عندهم كيدخل هذاك الناس. اي واحد دخل عندك كتزاد عندك واحد عدد ديال الدولارات اللي هو 0.02 0.0 على حسب البلد. كاين مثلا امريكا وهذوك كيكونوا لا كليك على شي واحد من امريكا مثلا كيكون المبلغ ديالو غالي على كليكات واحد من الدول العربيه مثلا. الدول العربيه بحال المغرب والدول المغاربيه بالضبط. اما الدول الخليجيه هي العمله ديالها طالعه، داكشي كيكون تا هو طالع بحال السعوديه بحال قطر بحال الامارات بحال الكويت. المهم اللي بغيت يسجل كنصحو بهاد السيت هذا، غادي نحطو لكم تحت لينك بوان كاش ولا هاد اديومي. شنو الفرق بين هادو؟ بجوج مزيانين، غير هذا تقدر تسحب منه اقل نسبه ديال السحب هو 10 دولار، وهاد لينك كاش اقل السحب هو 1 دولار. بالنسبه للتسجيل فيه ساهل، كدير حسابي. انا ديجا عندي حساب، ندير حسابي كتدخل تسجل فيه، ساهل باش تسجل فيه. هو انا ديجا حتى مسجل فيه داخل فيها واحد 0.0.0 كلشي اصفار، وباللغه العربيه كيتعامل باللغه العربيه والانجليزيه. نرجعو ليه حتى مشى الكاميرا عندها واحد المده كتمشي. ها هو كيفاش انك تمشي هذا كتكوبي هاد اللينك، كوبي تنسخو، كتمشي هنايا كدير هنا رابط مختصر جديد، وكدير هنا ضع رابط هنا كولي، دير اختصار رابط، كيعطيك واحد الرابط صغير لينك صغير هذا، كتشدو كتكوبيه حتى هو، كترجع الموقع ديالنا وكديرو في الخانة الثانية كولي. هنا كدير العنوان، تقدر دير اي عنوان، تقدر تسميه على حساب الا كنتي دير لينكات بزاف تعرف اين واحد لينك درتي. دير مثلا ال او ام مثلا اي اسم. هنا كتدخل شحال من نقطة باغا تعطي هذوك الناس اللي غيكليكيو عليك. 11 نقطة بالنسبة لي انايا. الا كنتي اول مرة سجلتي ما عندكش النجمة الذهبية كتعطيك واحد 6، عندك النجمة الذهبية كتعطيك واحد 11. انت اللي درتي 11 داك السيد اللي كيكليكي عندك كتبان عنده 10، حيت هما ديما كياخدو نقطة. درتي 6 كيبان عنده 5، درتي 2 كيبان عنده 1. يعني هما كياخدو نقطة ديما، السيد كياخدو نقطة من عندك، ما كيعطيوهاش السيد. انا كندير 6 مثلا 6، وهنا كتحدد شحال بغيتي واحد يكليكي عليك، شحال بغيتي في النهار يكليكي عليك شحال من واحد، والعدد ديال اللينكات. بغيت انا في النهار يكليكي عليا 50، نقول لي 50 هنا، جينا اكتيفي تولي 50 ولا 100 ولا شحال ندير مثلا 50. بغيت اليوم كليك عليا 50 واحد، وفي المجموع يعني شحال في المجموع مثلا 50 250، ندير 250. 50 قسم على 250 قسم على 50 هي 5 المرات، هي 5 ايام كل نهار 50 50. ولا كليك عليك مثلا 40 في النهار ولا 30 في النهار تكمل 250 ستوب، ما يبقاش هاد اللينك ما بغيتش فيه اكثر من 250. اما بالنسبه لي انا كان تيزاكتيف كندير ليميت. عاوتاني مشات الكاميرا كنقول لي إليميتي ليا ما بغيتش ديزاكتيفي. هذا لا محدود من هنايا. ملي يكون عندك النجمة الذهبية كيعطيوك هنا تختار ثاني هادو شكون اللي بغيتي يكليك عليك، الرجالة ولا العيالات. فهمتي مونبوغ بالنسبة للرجل ولا المرأة، هذا في الصفاليونية قلت ما ترجمتوش الرجل ولا المرأة. وهنايا اسم الدول اللي بغيتي، انا درت تو البي. هنا تختار الدولة، بغيتي واحد الدولة معينة، بغيت مثلا ألبانيا كندير أجوتي ألبانيا. كنزيد ثاني بغيت مثلا أمريكا، هي أمريكا. بغيت ثاني نزيد غادي كنزيد. أما هنايا كندير كلشي تولي بيي كندير هاهي كتيرميني صافي. كيقولك هنايا كونفيرمي ليا، خصك تكونفيرمي وتدخل دير واحد الكابتشا باش تكونفيرمي. ما تكونفيرماش راه ما يدوزش لك، خص ضروري دير كونفيرمي. كتسنى هذا يكمل، يرجع الانتظار، يضغط هنا الاستثمار، يرجع التحقق من مربع الكابتشا. يعطيك واحد الكابتشا خصك تحلها. ها هي عطاها تحلها، كيعطيك هذا كيقولك هنايا تعطلت عليه. الا تعطلت عليه مكيعطيكش، كيعاود يقولك عاود كونفيرم، خصك تضرب. الا كانت الكونيكسيون ثقيلة تعطل عليه يعاود يرجعك من الاول.
ها هي دابا عطاونا بزربة، خصنا نحلو هاد بزربة. بانو كيقولك هاد لي بانو ديال السيركيلاسيون سويفون. عاوتاني بانو اخر فاليدي، داز مزيان. يضغطو هنا، هاهي عطاك تاني واحد 5 ثواني 8 ثواني عطاو هنا. هاهي مشات. المهم كتحل هاد الكابتشا كتكونفيرمي، خصك تكونفيرم. ما تكونفيرماش راه مكاين والو. حنا دابا درنا تلت ساعة فهاد الفيديو بزاف، مناش نوصلو هاد العدد ديال تلت ساعة بزاف. نعاود نتحققو بالكابتشا. ها الكابتشا، حل اللغز بالي. هاهي طلبنا فيكيل سيارة، هاهي وهاهي. ثاني يطلب منا بانو، هاهي بانو مغاديش تحل لينا الكابتشا فوت الوقت. المهم خصها تكونفيرما. يقولك هنا تكونفيرمات، صافي تكونفيرمات، كتلقى السيت ديالك كتكونفيرما. نعطيكم واحد ليكزومبل عندي مي باج. ملي كدير مي باج باش تشوف لي باج لي تكونفيرما عندك، كتدخل هاد مي باج اللي تحت من اجوتي، تدخل مي باج، كتدخل هنا كيعطوك هاد سيليكسيوني شنو عندك انت. يمكن دير مثلا يوتيوب، يمكن دير بزاف د الحوايج. مثلا انا دير هاد اللينك شورتنر. هاهي كنكليكي على كليك شورتنر، كتلقى هادو دير انا ثلاث لينك. هذا واحد سميه تيشتر، واحد نسيم، هاد الاول انا اكتيفي عطي فيه 2 نقاط، الثاني عطي فيه 6 نقاط، الثالث عطي فيه 5 نقاط. اللي دخل عندي هنا كياخذ 2 نقاط، اللي دخل عندي هنا كياخذ 6 نقاط، اللي دخل هنا كياخذ 5 نقاط. اليوم هاد 6 نقاط اللي خدام شي 30 نقاط كتبان الناس بزاف. اليوم ديال اجوردي 38 واحد دخل عندي، وفي الاخرين ما دخل عندي حتى واحد. في المجموع ديال كل شيء هنا داخل عندي 55 واحد، هنا 196 واحد، هنا 6 الناس. يعني مجموع هنايا تقريبا 260 نقطة، 260 واحد دخل عندي، يعني 260 كليك في السيت ديالي. تقدر تموديفي من هنا، تموديفي تبدل اللينك، تبدل النقاط، عدد النقاط. مثلا ندخل هنا نقول ليه نزيد النقاط مثلا هنا، ولا نقص النقاط هنا. مثلا دخلت تمشي الكاميرا هنا، تدخل تبدل النقطة، تزيد هنا مثلا دير 4 نقاط ولا 5 نقاط، دير ميزاجور، كتزادو النقاط. كتعاود تدخل تاني مي باج، كتعاود تاني تدخل هنا كدير لينك شورتنر، كتبدلات هادي ولات كانت 2 ولات 5. يعني تقدر تنزل هادي ولا كيدخل عندك ناس بزاف، تقدر تنزلها تموديفيها دير 5، تربح النقاط. متشوفش باغا يدخل عندك الناس، ما دخلوش الناس تعاود ترجع ل6 تاني ميزاجور، صافي اكتيف. تعاود تاني ندخل هنا نشوفو تاني دير انايا لي فيديو تاني. تقدر دير فيسبوك، دير اي حاجة، تدخل تقلب انا دير لي فواغ لي فيديو، الناس يشوفوا لي فيديو ديالي. كاينه لايك، كاينه بزاف، كاينه فافوري ديال اليوتيوب، كاينه تويتر، كاينه فيسبوك، كاينه كلشي. هنا في يوتيوب، الناس اللي يشوفوا لي اليوتيوب ديالي دير واحد جوج فيديوهات هما ديرهم هنا، دير لهم 2 نقاط 2 نقاط. هما كياخذوا نقطة حيت السيت كياخذ نقطة، الناس كيبعدوها نقطة. انا دخل عندي اليوم 26 وهنا المجموع دخل 102 101، يعني 102 101 يعني 203 بيرسون شافوا هاد الفيديوهات. كياخذوا النقطة من البالونزي او كينقص، كان يقول طالع كينقص. هادشي ما كاين. يمكن واحد السيت اخر بغيت نوريه لكم حتى هو اديومي. ديجا هضرت عليه في هضرت عليه في شي فيديو اخر سميتو اديومي. انا حط لكم اللينك ديالو تقدروا تسجلوا فيه. هو اقل نسبه ديال السحب هو $10، وبالنسبه للاخر اللي وريتكم اقل نسبه ديالو هو $1 تسحبها. هادشي ما كاين. والاخوان السلام عليكم.